واحد خينا مشى للعرس عاد صاحبو تزوج، هي هذيك دار ليه cadeau. ملي حلوا ال cadeau لقاو فيه caudasse، وما يقولوا لي علاش هاد ال caudasse؟ قال لي مريح خدا كفره. هاي هادي واحد المرأة فين ما تولد شي ولد كيموت ليها. واحد النهار مشات عند واحد الطبيب لقاتو بوق، عاودت لي المشكلة ويسولها، قال لها جدهم باقي حي؟ قالت لي لا راه ميت. وقال لها سافر ما عندكش مشكل، هادشي راه اصلا عندكم وراثي. حق الله العظيم الزواج عندنا في المغرب بحالو بحال الموت، كيقراو عليك الفاتحة وكيلبسوك الابيض وكيدفنوك في الدار وتما كيبدا الحساب. ترى الناس راه ما بقاتش كتقتنع. انا دروكا مزوج وكنتخلص ب2000 درهم للشهر، واكل شارب بخير على خير، وبنت الناس اللي معايا مسكينه حتى هي صابره معايا الله يعمرها دار الصراحة، والحمد لله انا راه كنحس براسي دركا غادي في الطريق الصحيح الى محكمة الاسرة. هاي هذا واحد سكيري ديما كيعتقلوه وكيديو للمحكمة. واحد النهار ويدور فيه القاضي قال لي دخلت عليك بالله واش تا كل ساعة غادي تبقى تجي عندنا حنا هنا؟ هو يقول لي سكيري، قال لي مالك انت ديما هنا، عمرنا قلنا لك شي حاجة. هاي ملي تكوني سايقه الطوموبيله ديالتك وتبان لك هذيك البلاكه ديال قيف وياك توقفي، راها ما مكتوباش فيها قيفي، مكتوبة فيها قف للرجال، اما انتوما العيالات ما كاينش اللي يوقفكم عشيري. انا غادي نوض نمشي للمقبره نشوف تصويرتي فين دافنينها، راه مستحيل واحد زوين وظريف وحنين و beau gosse يبقى بلا زواج. هاي عندي شي ناس في حياتي حق الله العظيم ما كرهتش ندير ليهم ال mot de passe باش ما يدوي معاهم حتى حد من غيري. هاي تيليشارجيت واحد l'application سميتها كيف تجعل الفتاة تعشقك، الليلة غادي نزرزركم كاملة الدريات. هاي هادي واحد المرأة مات ليها راجلها، دازت واحد السيمانة وهي تمشي عندو للقبر وهي تقول لي وابو شعيب ولدك الصغير ما بقاوش عندو الحوايج، وابو شعيب بنتك الكبيرة خاصها ما تلبس، وابو شعيب ولدك الكبير خاصو ما ياكل. واحد النهار هو يوقف عليها في المنام ويقول لها واه حليمة رانا مشيت للاخرة ما مشيتش للشمال. سرع عاطيك ربعة وتمسحب ليا مع وحدة يا الخواف يا المرعود يا اللي حاكمة فيه ساحبته. دوك الدريات اللي مصاحبين وديما عاطينا البكا، واش نتوما مصاحبين مع بنادم ولا مصاحبين مع بصلة؟ هاي هذا واحد خينا مبوق اتلاقى مع الفقيه ديال الجامع ويقول لي السي الفقيه بغيت نسولك، قال لي سول، قال لي درك هاد الجامع ديال من؟ هو يقول لي الفقيه ديالنا كاملين، هو يقول لي داك المبوق وانا راني باغي بيه حقي. هاي هادي واحد الدرية عيطات لامها وهي تقول لها ماما المهدي راه الوحدة ديال الليل ومازال ما دخلش للدار، قالت لها ما تشطنيش يا بنيتي ما تشطنيش راه يقدر يكون دار عشق سيده. واي اتغوت في الزنقة يقول لك سير لداركم وغوت، اتغوت في داركم يقول لك خرج للزنقه وغوت، انتم حنا فين غنغوتو فين؟ أثبتت الدراسات الألمانية بأن المشي لوحدك في الشارع بالليل قد يهدئ الأعصاب بنسبة 90%، أما دراسة مغربية كتقول بأن المشي لوحدك يقدر يرجعك بلا تليفون بلا حوايج، هذه أصلا إلا رجعتي. شتي على القلب ديال المرا داير بحال السكانير ديال المطار، كيصوني على الفلوس والحديد. هذيك اللي كتساحب غير مع واحد صافي، حق الله العظيم تا كتغامري بحياتك وإلا مات. يا الاخوان غنعاود لكم بحال الخرافة. هاي تلاقيت انايا بواحد الدريه في داكشي ديال المواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك، كانت كتشاتي معايا ونتشاتي معاها وشوية كتلوح ليا تصاورها وغراتني بالزين ديالها بالجمال ديالها. اش غنقول لكم بيني وبينكم، واش منك يا فورمه، واش منك يا شعر مسبسب، عينين زرقين، ويلي ويلي داكشي من داكشي الرفيع، طحت فيها طيحه العمى في الدلمه. واش غنعاود لكم اخوتي، هي هذيك دوزت مع واحد العامين وندوينا وياها صافي. واحد النهار قررنا نتلاقاو، هاي درت انا وياها في واحد الكافي، مشيت انا سبقتها حيت انا ما نبغيش العيالات يسبقوني. جلست هي هذيك خديت واحد القهوة كحلة، اش غنقول لكم الاخوان، وفرحان وكنتسنى فيها تجي شوية وتمشي واحد خاينه عندي، قال لي السلام بخير كيدير، قلت له فين تعرفني اخويا؟ قال لي ويلي الله يهديك راني من المتابعين ديالك وكنتفرج فيك في هادشي ديال تيك توك وفي الانستغرام فيسبوك يوتيوب. قلت لي مرحبا، خدم معايا واحد التصويره شوية هو يجلس. قلت ليه الشريف راني داير مع واحد السيدة دور دوره ومن بعد نتلاقاو ونديرو قهوة ما كاين حتى شي مشكل. قال لي واش انت ما عرفتينيش؟ قلت ليه لا. وقال لي راه انا هي ديك السيدة اللي كنت كندوي معاك في فيسبوك راني داير معاك اليوم. عامين ديال الهدرة، عامين. السبع ملي كيصيد شي حمار كياكل منه عاشي بركة ويخليه للدبوعه هما يكملوه، ولكن الحمار الا ركل شي سبع كيدير براسو هو ملك الغابة. قالت لي دير في بالك حبيبي ملي غنتزوجو ما غادي نولد لا بفتيح لا بولاده طبيعية. هو يقول ليها غادي نشوف لك واحد الطبيب صاحبي غيخليك تبيضي. قالت لي حبيبي رانا وجدت لك واحد البسطيله درت فيها داك الشيء كاع اللي كيعجبك. هو يقول لها ويلي عمرتي بالعيالاتو. عارضة الازياء كيجيبوهم رقيوقات باش تركزوا على داك الشيء اللي لابسين، حيت لا جابوهم عامرين غادي نتركزوا على داك الشيء اللي هازين.